سلام جماعة. اليوم بكلمكم عن البداية بالكيتو. هل تقدرون تبتدون الكيتو متى ما تبون؟ أي وقت تبون يلا باكر كيتو يلا كيتو ولا لا؟ الجواب لا، ما تقدرون تسوون كذي. مو مثل باقي الأنظمة الغذائية، لازم تنقون متى تسوونها. طيب شو السبب؟ علشان تعرفون شنو الأسباب اللي لازم تديرون بالكم متى تبلشون بالكيتو. مثل ما تعرفون الكيتو يسحب المصدر الرئيسي للطاقة للجسم. الجسم جينيا وتكوينيا وهو طول عمره متعود إن مصدر الطاقة الرئيسي له هي الكربوهيدرات. فأنتوا تيون الكيتو ويشيل الكربوهيدرات من أكلكم كله ويحط بداله دهون، على أساس الجسم ياخذ الدهون هذه ويستخدمها يحرقها كمصدر الطاقة له. بس الجسم مو هذا اللي متعود عليه، هو متعود يدور متى ما احتاج طاقة يدور كربوهيدرات يروح يحرقها ويستخدمها كطاقة. والحين فجأة يدور طاقة ما يدور كربوهيدرات بالأكل اللي قاعد يدشله، ما يلقى كربوهيدرات، يلقى شيء بسيط يحرقه. إنزين مو كفاية 20 جرام، مو كفاية، شي يسوي؟ يروح يدور بالخلايا بالدم بكل مكان وين مخزن كربوهيدرات ويحرقها علشان يستخدمها كطاقة. إنزين أي كربوهيدرات كانت مخزونة جلوكوز للحين مخزون بالدم وبالخلايا خلاص استخدمتوهم، الحين شي يصير؟ الجسم يجوع، وين أبي طاقة؟ ما عندي طاقة، ما عندي أكل، وين؟ ويدور كل مكان ما يلقى جلوكوز. فشي يصير فيه؟ يجوع ويصير بحالة استنفار، إن أنا يوعان وما عندي طاقة، ما عندي مصدر طاقة، عطوني طاقة، ما عندي. بس قاعد يشوف الأكل إحنا ناكله ما قاعد يدخل معاه مصدر طاقة. 20 جرام نت كارب يحرقهم وبعدين ما في، مو كفاية. فيبتدي يتأذى بإنه وين الطاقة؟ عطوني طاقة، أبي طاقتي، أبي مصدر طاقتي وينه. فلما يشوف يوم ورا يوم ورا يوم ما قاعد يجي مصدر الطاقة، شي يسوي؟ يفهم بإنه ترى انسى، الحين مصدر الطاقة مالك الكربوهيدرات مو موجود، روح دور على مصدر ثاني. فيروح يبتدي يدور، أوكي أنا ما عندي مصدر الطاقة مالتي، بنزين الأساسي الكربوهيدرات مو موجود، الحين شنو ممكن أروح أخذه وأحرقه حق طاقة؟ الشيء الوحيد الثاني بدال الكربوهيدرات دهون. هني يبتدي يفطن إنه أوكي دهون، الحين يلا في أكل قاعد يتخلي في دهون، أروح أحرق من دهون الأكل، أروح أدور بالجسم شنو في شحوم، أبتدي أحرق من شحوم الدهن وأستخدم الدهون هذه كمصدر طاقة حقي بدال الكربوهيدرات اللي مو قاعد أحصلها. فبهالفترة هذه اللي الجسم فيها على ما يفطن إنه هو ما قاعد يتخلى كربوهيدرات كفاية، وإنه هو يروح يحرق كل الجلوكوز المتخزن بالجسم من دم ومن خلايا، وعلى ما يبتدي يحس ويصير عنده استنفار بأن أنا ما عندي مصدر طاقة وأنا لازم أروح أدور مصدر طاقة، ويفطن إنه أروح أخذ دهون لأن أنسى ما راح تحصل كربوهيدرات. الفترة هذه راح تأذي الجسم، بس الفترة هذه في البداية. شنو طول الفترة هذه؟ يعتمد من جسم لجسم، راح يفرق، ومن أسلوب حياة وأكل قبل بداية الكيتو. يعتمد إيش كثر جسمكم وإيش كثر كنتوا أنتوا تاكلون كربوهيدرات وسكريات قبل الكيتو، ويعتمد جسمكم إيش كثر مخزن داخله بالدم وبالخلايا جلوكوز. فالفترة هذه تختلف من شخص لشخص. في أشخاص ممكن خلال كم يوم يدخلون بالكيتوسيس وجسمهم يحرق دهون، في ناس يمكن تحتاج شهر كامل على ما جسمهم يحرق كل الجلوكوز المتخزن بالدم ويبتدي يسحب الدهون ويستخدمها كمصدر حق الطاقة. فهذه الفترة راح تأذي الجسم راح يكون متأذي، عباله هو بيموت، عباله أنا محروم، أنا مسكين، انتوا ايش سويتوا فيني، وين أكلي، وين طاقتي، وحالته معفوسة كلش. فبهالفترة هذه ما تقدرون تبلشون في الكيتو وانتوا عندكم شيء مهم في حياتكم. يعني مثلا الطلاب عندكم امتحانات، عندكم midterms، عندكم final، عندكم projects، ما تيون تبلشون كيتو مع وقت الامتحانات، ما تبلشون الكيتو وانتوا بعد يومين عندكم project وبرزنتيشن تبون تقدمونه. ما يصير عندكم هالاشياء، لان هالاشياء هذه
بداية الكيتو لما يصير في الخربطة هذه راح يصير بتعب، راح يصير بوهن، راح يصير مهدود حيلة، راح يصير في صداع، راح يصير في ثقل بالراس، راح ينهد حيلكم، التركيز بيروح، الذاكرة خفيفة، وايد راح تتأذون في الفترة الأولانية هذه. فتيون تاخذون شيء ضروري في حياتكم محتاجين فيه كامل طاقتكم، كامل تركيزكم، كامل ذاكرتكم، وتحطون معاه كيتو، غلط. راح تأثرون على نفسكم، تخربون على نفسكم امتحاناتكم، تخربون على نفسكم البرزنتيشن مالكم. مثلا انتم دكاترة وعارفين بهالفترة هذه العمليات مالتكم تزيد او فترة الخفارات تزيد، هني ما تبلشون كيتو. انتي عندك مثلا عرسك بعد اسبوعين، لا ما تبلشين كيتو. انتوا عندكم سفرة عمل، ما تبلشون كيتو. عندكم شيء ضروري في حياتكم محتاجين فيه كامل طاقتكم وتركيزكم، ما تبلشون كيتو. في ناس الحين مفكرة ان هي تبلش الكيتو مع رمضان، انه يلا اول يوم رمضان اول يوم كيتو، بداية حلوة، هم صيام هم كيتو. لا، راح تتعبون، راح يصير تعب، راح اذا مو اول يوم ثاني يوم ثالث يوم رابع يوم راح يصير تعب، لان الجسم هم قاعد يحوش الصيام كامل، وهم ما في كربوهيدرات، ما في مصدر للطاقة، وهم انتم ما راح تقدرون تفطرون لأن صيام إلزامي، ما تقدرون تفطرون لأن بشوية تعبنا ولا شوي دخنا، فجسمكم راح يتعب وايد. لا، اللي يبي يبتدي الكيتو ويسويه في رمضان يبتدي من الحين، علشان على ما يدش رمضان يكون خلاص الجسم ضبطت أموره وضبط إنه خلاص أنا فهمت الحين، أنا ما عندي كربوهيدرات، ما راح تعطوني كربوهيدرات، فراح أحرق دهون. فهذا اللي هو لازم تفهمونه. ابتدوا الكيتو متى ما تبون، بس ابتعدوا عن الفترات المهمة في حياتكم اللي انتم محتاجين فيها كامل طاقتكم، كامل تركيزكم، وكامل ذاكرتكم، وموفقين.